انا بحييك لان جواك شاعر جميل. شكرا شكرا استاذ. طيب ننقل بقى. مصطفى جبريل. مصطفى جبريل منين يا مصطفى؟ كفر الشيخ مركز متوبس عرب المحضر. طيب متوبس كفر الشيخ، يلا تسمعنا ايه؟ حاجه للغربه. يلا اتفضل. ويلي من الغربه يابا ويلي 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 ويلي. بعد سنين في الغربه شافوني قالوا لي جايب ايه من بره، قلت يا ريتهم لو سالوني انا في الغربه بكيت كم مره. جبت حاجات من اللي يحبوها، جبت فلوس ويا ريت ياخدوها ويردوا لي شباب ضاع مني وسنين مت وهم عاشوها. على ايه بس يا ناس حاسديني واشقى فيكم اسعد مني؟ انتم عشتم احلى سنينكم وانا في الغربه ما عشت سني. انا الكبير قبل اواني وبختي للغربه رماني، خدوا مني كل اللي جمعته وارجع صغير من تاني. الله. انا راح عمري الم ودموع، انا عديتها سفر ورجوع، وان فكرت اضحك من قلبي قلبي الغربه يقول ممنوع. اتحملت يا ناس فوق طاقتي واتغربت في عز براءتي، كتبوا لكل الناس عنوانها وانا كتبوا لي غريب في بطاقتي. تمن الغربة دفعته بدمي بسنين فيها بعيد عن امي، واما نويت ارجع علشانها رحلت لاجل تزود همي. مين في الغربة يا ناس مبسوط؟ مين اتحدى يقول مش خايف انه بعيد عن بلده يموت؟ ياللي بتسعى عشان تتغلب خدها نصيحة واوعى تجرب، كلها بتقف في بلدك واوعى من مشاوير الغربة تقرب. طيب يلا بقى. اغنية مين؟ عمر كمال. عمر كمال. حلو. طب سمعنا لون تاني؟ يلا ها. ماشي ماشي. لا براحتك. يا عيني يا ليلى ليلى ليلي يا ليل، الدنيا ماشية بظهرها وحطيت عليا، وقالت لي لما سألتها انت الضحية. الدنيا ماشية بظهرها وحطيت عليا، وقالت لي لما سألتها انت الضحية. حرام يا دنيا مش كده، ده كتير عليا كل ده، ما تاخدنيش كبش فدا انا مش هفية. بس كفايه والنبي اللي حصل ده، انت لونك غامق قوي. اقعد. ده انت يا اخي وجعت قلبي. انا اقعد اقعد. خد بالك يا استاذ، قدم نفسك. خد بالك ادائك فيه جماليات وفيه اخطاء. شكرا. والله يا استاذ. طب استنى بقى قول له ايه الاخطاء. طيب قول له الاخطاء انك ما بتهتمش بافلات المقامات في نهايات الجمل. نفس. وبعدين لما بيجي لك الصعب بتقوله حلو، وبعدين لما تيجي تعيده بيخونك. تاخد بالك، اكد بقى اللي انت بتقوله حلو، خلي الجزء اللي هو عكسي يبقى اضافه للحلو. لكن موهوب وصوته فيه جارس. لا لا جارسك حلو يعني. اه جارسك. احنا النهارده عشان نتعلم من حضرتك. ربنا يخليك. اقعد يا حبيبي.